مرحبا، معكم ميرنا من شركة سبكترونكس. رح نحكي عن جهاز ال microdermabrasion. ال microdermabrasion هو جهاز بفيد بإزالة الجلد الميت، إزالة الرؤوس السوداء والرؤوس البيضاء. المميز بجهاز ال microdermabrasion هذا انه حجمه صغير، يعني portable، بالاضافة ل disposable tips، يعني لكل client ممكن نحن نستعمل tips خاصة فيه، ما في داعي نعقمها ونرجع نستعملها. حاليا عندنا عروض كثير مهمة على جهاز ال microdermabrasion، اتصلوا فينا على الارقام الموجودة تحت واطلبوا demo.